يا اخي دائما وابدا ما ناس الا بالطيران والا يا اخي ليه. قبل أن تشاهد المقطع أضحك قبل المشاهدة. لا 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 لا، دقيقة دقيقة، ننصحك أن تصلي على النبي. Okay. الليلة المقطع جينا نعمل reaction ونطلع لكم أخطاء في اثنين مسلسل وفي رمضان. طيب، في الخطأ الأول ركزوا كويس في مسلسل قصب حش. تلبس كده ما شاء الله. ماشي المكتب. مكتب شنو يا حاجة؟ انت المفروض ترتاح. عندي شغل ضروري يا رب، لازم امشي. عندي شغل ضروري يا رب، لازم امشي. طيب، انا عايزه اتكلم معاك في موضوع ضروري. ده اللي هو كيف صوت متكرر، في حاجة بقول له قص قص قص. لا لا لا، ما قص بتاع الترزية. برضه تقول لي ايوه ده عقلك بمشي ليه، تقول لي قص بتاعت الحلاقين في تطبيق بتاعت المونتاج، عادي بتقص الصوت ده بتظبطه يعني. خلينا نخش في الخطأ الثاني. الزول ده كلمته لكم اكتر من كذا مرة، what ما ملاح، يعني انا مستخدمين ملاح كتير في رمضان. اصبر كريم. حسن رفاعي حسن محمد، سكن ولاية الجزيرة مدني. مرحبا بك يا حسن، الحاصل شنو بالضبط؟ تم الاعتداء علينا من قبل متفلتين حرامية مواطنين، انهم بيمثلوا يقولوا دعم سريع يعني. الو، الواحد يمشي للولاية لا فيها كدمول. الو. اي زول يحطها في راسه، والله والله نحن ما بنجامل اي زول يسيء للدعم السريع، والله ما بنرحمه، وديل يكونوا عظه وعبرة لغيرهم والكثير نحن. لا شوف لك كمان يا اخي، انا اول لي مرة نقابل زول بمثل وفي نفس الوقت قبل ما لا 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 لا، معناته ده ما مشكلة الممثل، ده مشكلة برضه بتاع المنتج. انت هنا برضه يا ابو ملاح بعد ما انتهيت من الموضوع كله ما كان تزحهم بالجنب كده، برضه اكلك برضه ما يمشي للترزية ولا يمشي للحلاقين. لا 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 لا، ده انت في تليفونك شفت انا عم انت منتج تقصه عادي. خلينا نخش لكم في الخطأ الثالث. طيب. يا طالب، في شنو؟ جواب شنو طارق؟ يا اخوانا اسمعوني، قص قص، انتم عندكم مشكلة مع القص يا اخي. ان شاء الله تعملوا فلو حاجة كده يخفي الناس البورة ديل، يعني انت تشاهد المقطع وتراجعه قبل ما بتنزله في صفحتك. يا اخوانا حرام عليكم، اتطوروا شوية، اتطوروا شوية. يا اخي دائما وابدا ما ناس الا بالطيران والا يا اخي ليه. لا اسمع، يضربنا بالطيران، يضربنا بالطيران. انا هنا ما سوداني، انا هنا ما سوداني. لا اله الا الله. العفو بس، العفو بس. يا اخوانا ده نهاية الفيديو، اذا عجبكم الفيديو فلا تنسى تعمل لنا like، تعمل متابعة للصفحة. نلتقيكم في مقطع جديد. Peace.